يا هلا والله بالشباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين ومرتاحين. رجعنا لكم بفيديو جديد. اليوم الفيديو PUBG Mobile. اليوم راح ندخل game مستودع وما منزله، وشباب مسحت اللعبة ورجعت حملتها، فخليني اراويكم ايش قد باقي لي على الماسي. 100 نقطة بالضبط، 100 نقطة بالضبط يا ولد بقالي على الماسي. اخ اخ والله حلوة يا شباب، وحصل اللقب همات ناس يعرفون اني واصل conqueror مال اسم. يا شباب اني واصل عرش وعندي هاي مال هذا، بس اريد اوصل للماسي متحصل هذا. تشوفوا يا ولد هذا LMG يخبل يا ولد، LMG اموت عليه اني، خبل يعني. يوبو شباب والله حلو. نيو. طبعا للي واصل عرش وما يعرف شلون يحصل مال الدخولية مال فريق، واللي هي هاي خل اوريكم اياها، اللي هي هاي من يخلص ال season هي راح تجي من وحدها، يعني تصير من وحدها. هاي مال الاسم انت تخليها تجي منه، تروح على هاي، تجي على هاي، عندك هاي وهاي. عندي هذا مال season راح، وهذا مال هاي season. okay شباب، لا هذا مال season الراح وهذا مال اللي قبله. اي نعم شباب. يا شباب رجعنا لكم من جديد. طبعا راح ننزل بوشنكي، منطقة اللي انقرضت بعد، اعتقد التحديث الجاي راح يشيلوها ببجي. شباب ما حد ينزل بيها يعني، والله حرامات. قبل من كنا ننزل بالحاويات بال season 12 بال season 13، تدرون كم واحد ينزل كانوا ويانا؟ يعني خير من الله خير، يعني يمكن الطيارة نصها ينزلون بالحاويات. كان هسه وين الحاويات صارت؟ إذا تريد تعلي تقييمك تنزل بالحاويات، هناك ما بيها ناس، قليلين. الله الله اخ بعد يلا. فجرته بالهذا شو يسموه مال البنزين، الدبة فجرتها بيه. تدرون هذا اول كل اجيبه بالدبة مال البنزين حياتي كلها. وياكم شباب، وياكم جبته وربي. يا بوي والله اللي يتقرب لي بالدبش عن اليوم. اريدها 14 طلقة و20 طلقة كلش زين. ايوه هيك حتى ما حد يعرف انه اني اكو ناس كانوا هن. شباب دا تشوفون الباركور؟ دا تشوفون لو لا؟ لا باركور يا ولد، باركور. زين رجعت لنفس البيت انا اشوف. ولك حيروح الكل وضبي. والله هذا اجى ما يدري بالسالفة انه انا موجود هنا، فاجا خطية عباله يريد يلوت. هاي راحته يلوت. تعالي من جاي ترميته، ليش تتعب روحك؟ تعال خلقت لك يا ابو، تعال. يا ربي احتاج scope 3 و M4. والله العظيم شباب. اسف شباب، شوية جو بارد. انه ابو جاني هذا الاخ وين طاير رايح، ما يجي الا بعد 5000 سنة. وليه شباب، رقبة لقطة اسطورية. شفتوا شلون قتلته هو بالدراجة كان يمشي بيها؟ وليه ربي لقطة اسطورية يا ولد. وليه شباب، اللقطة ما صايرة. حتى اترو، لا اترو جايبها وجايب سكوادات بالسيارة. اتحدى ال clan مالتي اذا واحد بيهم سوى هاي الحركة. يلا يما تعال ابو ليكي، خل اخذ ليكي، تعال. ويا شباب ويا ربنا finish. كور قول لي هاديا شباب، هاديا هاديا، سريع سريع. يلا منو جايبها؟ هاديا وبالشوتين تحدى العراق كله. نرجع للكار ناخذ بدال الدبش. دبس لو راشي. آسف. ناخذ اي بمكانه لو لا؟ شو تقولون؟ شباب كار ما يفيد، احنا داخلين تقييم، ماكو لا كار ولا هم يحزنون. هاي سويتها يدوي؟ لا تلقائي. يا الله let's go شباب. إن ألقى مجموعة ناس. توني دا أحكي ودا أقول خل أكمل كلمتي، خل أكمل كلمتي، احترم شوية، خل أكمل. من ألقى ناس أو مجموعة بوتات هواي أرجع لكم. شباب أريد أقول لكم شغلة، اللبسة مالتي مو راس المطي هذا، لا اللبسة هاي أم الرقصة ال mythic راح تخلص بعد 5 ساعات يا ولد، راح تخلص مؤقتة 5 أيام. والله لو مطيني إياها دائمية ترى شباب. مرة خليت صديقي بالمدرسة يحمل ببجي، هو من جماعة فري فاير، حملها فأنا وياه فتحنا صندوق امداد. أنا طلعت لي اللبسة ال mythic بس ما طلعت لي دائمية، هم طلعت لي 5 أيام. أتذكر بهذا الحساب طلعت لي 5 أيام. فالمهم فشنو هو همين فتح صندوق امداد، طلعت له نفس اللبسة مالتي بس دائمية. شباب ورجع مسح اللعبة. زين على الأقل اعطيني حسابك. والله يا حظه شباب، يا حظه، الحظ عنده full. Watch out. كيف شباب اروح لل drop وارجع لكم. والله اسف شباب كان جبت سماعات وياي. يلا عادي مو الا سماعات، ما دا اسمع زين اني هسه. شباب تشوفون هذا اللي اسمه اكزit وبيكو ودبي ما ادري دبي ما ادري شنو اسمه، هذول سالوا ال game مسحوا نصه. هسه بس بقى يموت واحد ال game يكون نصه طار، بس شخص واحد يموت نص ال game يعتبر طاير، نص اللاعبين اللي بال game ماتوا. يلا ما يطلع واحد يموت هسه. ماكو احد شباب، ماكو. واني راح اقتل هذا الواحد وهم اثنين يعني. كتبتهم شباب. اني خليت السيرفر ينزل الى 49 لاعب. شباب نشوف هذا ايش عنده loot. ولا M4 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 يا رجال M4. Let's go. الله، هذا بيكو يا ولد، بيكو. لا والله مو بيكو. قول يعني بيكو خبرني بال هذا ال PKC مالي. ما بقى واحد بال game ما قتل PKC، كلهم شلع قلع. يا الله يا رب اوم، يا الله يا رب اوم، يا رب وربي اسطوري الحظ يا شباب. اليوم يوم الحظ يمشي ويا شباب. اسطوري الحظ اليوم. زين اكو واحد كان هنا هناك، وينه؟ هنا. حلو شباب، حلو ترى. لاعب يا ولد، قلقلوله يا عمري. شفت شلون شلته؟ فني دمج. روح. شباب جلد الجيم، جلد يا ولد. حصلت هسه شارة المستبد والضربة الرباعية اعتقد، مو؟ اعتقد شباب، اعتقد، ما متأكد. خل اجي هذولي. الله بقي. يلا وين؟ سمعت واحد كان يمشي هناك. يلا سموك تختي الان يا ولد. يلعن. انا وين؟ ايون. تعال، هو التابوت، هو التابوت، خبلتني. زين PKC وين يا ولد؟ كان شايل PKC؟ اعتقد كان شايل PKC. ولا يا الهيد، ولا يا الهيد، ويلي على الهيد. شباب السلاح الجديد ما من امه اي فايدة. يلا بعد، يلا السلاح الجديد مو حلو يا ولد. الصراحة مو حلو. اريد اسلحة قوية هسه. يا شباب ولا ما احتاج يوبي بعد. اوكي شباب، انا قلت لكم يعني سلاح الجديد مو شي ابد. ما نحتاجه. شباب شرد، شرد. هاي بعد شي نلقاه؟ وين نلقاه هسه مثلا؟ يعني وين نلقاه؟ يلا ما شباب، 12 كل مو بطال يعني، زين. okay تفنش، كل زين. 13. شونه؟ خلينا نروح ال school مثلا. let's go school. الله الله الله، بيكو على كيفك، مو مسحت ال game يابا. بيكو شنو هاي؟ انا وبيكو حاليا بدنا نتصارع منو اكثر واحد ومنو اول واحد يفوز بال game. نفسي اندل هذا هو و exit، هو exit. ال game مسحوه مسح يا ولد، ال game انمسح جديات يعني، مو كذب، ال game انمسح. Okay شباب، بس شمول هاي مال يجي منا يتبنشر ويسلم لي. ايش عندنا؟ تومي عوفه. والله شباب ناخذه بمكان البيت اي شي. تومي كله زين. جيب شباب، يمكن بالغت بطريق الانفوراني، ترى كلش هواي. جيب لك 31 وكافي بس. ترى شباب خل اعدل الاعدادات. يعني انا مخلي الانفور شايل 500 طلقة، اعطيها 300 يا رجال. 300 اصلا كلش زين، هسه انا شايل اكثر من 300. يا رب شباب لعبت عليه. Okay شباب، احا احا، لا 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 أ أ أ أ أ شباب، ايش شباب؟ يلا وين؟ ايش في؟ شكو ايش صاير؟ شلون كتلني؟ حتى الموبايل وقع من عندي يا ولد. شلون وقع؟ يا شباب مو زين، صعدنا 31 نقطة. خلي زين اصلا. كان لازم اخاف من هاي الشغلة. ضربة ثلاثية عين النسر. مستبد يا ولد. Let's go. Let's go. اوه 12 مركز 12. وها شباب بالمناسبة جبت ال room اليومي وللمرة المليون والمليار. هي أنا ال room، ها تريدون تشوفوه؟ هي أنا. أولا هاي ما عرفنا منها. room بطاقة يومي، اللي يريد يلعب يكتب ال ID مالته بالتعليقات واني انسخ ال ID وادز لك طلب، او انت تدز لي طلب من الفيديو الاخير ناشر بي ال ID مالتي. يا اما اني ادز لك طلب او انت تدز لي طلب. يلا شباب، وهذا ال clan مالتنا ايضا، clan. SW Max. يا هلا ومية هلا، بس قووا لعبكم. okay شباب، هذا هو شعار العشيرة. اما اعلان ال clan ما اعرف شنو. اسف شباب. مهم، yep، اني الاول تصنيف المسيرة، يعني الاولاني شباب. let's go. عندكم المتجر، ها، وبعد room ابو المرة. يلا شباب، دللتكم، بعد شو تريدون؟ كل شي جايب لكم. التصنيف عندنا top 64%. ولا هذا منو هذا؟ Okay، ويانا بال clan. ال clan مالتنا غير مصنف طبعا، شيء اكيد غير مصنف، يعني مستحيل clan. اوه شباب، راح نتصنف على ال top، ما بقالنا شي وربي. بس وين؟ باع هاي ال clan ايش قد، وباع احنا clan نا ايش قد. وهاي المعلومات عندكم، اني نخبة رايدن، نخبة مساعد القائد، والقائد ايضا هاي نخبة مرة لخ. السجل وصلت العشيرة level 3، عشيرة Everground. عشيرة Everground. يعني شباب، بكيفكم بعد التو. يلا بس، مع السلامة، bye bye.